اهلا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وبصحه وهانين. المهم نصور لكم الروتين ديالي قبل، شنو كندير هكا قبل الدوش. بغيت نشارك معكم هذا البخاخ هذا ديال روزماري وحتى الزيت ديال واحد السيدة، الصراحة عندها des produits زوينين سميتها سناء، وهادو يلاه بديت كنجربهم. وهاد الماسك هذا ديال النيله كيفتح الصراحة البشرة، وهذا زوين الصراحة، عجبني بزاف، كيعطي éclat من الدقة الاولى. والله العظيم زعما لدرجة ان فاش كنديرو كيقول لي راجلي واش ندير اي حاجة في وجهك، الوجه كيتنور كيتفتح. صافي. المهم انا دابا غير تشاركت معكم هذاك الماسك، ما درتوش دابا، درت الزيت والبخاخ غير في الجذور ديال الشعر. صافي جلست واحد ساعتين، وديك الساعة ندخل ندوش. وهنايا مسحت الزواج كيتمشي لهاد الديكور. صافي هذا هو الشامبو اللي كنستعمل حاليا، هذا ال bain douche هذا حتى هو، وهذا gommage، درت الماسك، هذا الماسك هذا شعري. صافي هذا هو هادشي اللي كاين. هنا نشارك معكم شنو درت مورا هذا. درت هاد ال hyaluronic expert، صراحة هذا اول مرة غادي نجربو، كيدار جوج مرات في السيمانة. قالك زعما مزيان التجاعيد داكشي، بما انه انا دابا عندي 29 عام، قربت ندير 30 عام ان شاء الله في شهر واحد. خصنا نبداو من دابا ب les crèmes ديال anti-âge. صافي هكا كن étaler وه في الوجه، غير كنديرو tapotage وصافي. غير بعض القطرات، حيت هما داكشي اللي دايرين شي 3 القطرات ولا 4. صافي وكديري على وجهك كامل، كافيه الوجه والعنق. صافي وهذا كريم كنت خديته من La Roche-Posay ديال anti-aging تحت العينين، soin كيرطب. الواحد كيدوش كيرتاح، surtout ملي كيدير هذا الروتين ديال العناية، تحس واحد الراحة. وهذا كريم مرطب للشفايف، للشنايف. صافي هادشي اللي كاين، داكشي خفيف ظريف، ما كندير قوة ال produit، ما كنخربقش بزاف. صافي بحال دابا درت هاد الهايلورونيك، ما كنديرش الاخر ديال المرطب. صافي وغنشارك معكم هاد الكريم هذا ديال فازلين، الصراحة زوين، هذا كيفتح البشرة، الا تبعتوه غادي يبان لكم الفرق. هذا كنديرو ال corps ديالي كامل. وحتى اليدين والرجلين. انا دابا غادي نديرو رجليا صافي، وموراها غادي ندهنو ليدي ونمشي نعس بحالي الليل دابا. صراحة الله بعض المرات هادشي البسيط اللي كنديروه كنلقاو فيه راحتنا والسعادة كتكمل في هادشي اللي بسيط. ممكن غير في كويس ديال اتاي ولا شي tisane وهكا جالسة تتفرجي في شي مسلسل ولا انتي هانيه مع راسك، هذيك هي السعادة. انا بالنسبة ليا صافي تكوني هانيه وبالك هاني، وهادشي الواحد يتهلا في راسو ما يرخفش في راسو صافي. واخا بعض المرات راه كنساو راسنا، ولكن ماشي ما تكونش ديما، يعني الاغلبية نكونوا كنعناو والدنيا راها دايزه، نفرحوا النفس ديالنا والذات ديالنا. المهم هادشي اللي كاين، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. هنا ما لقيتش كندير، المهم دهنت حتى يدي صافي. هادشي اللي كاين، تهلاو فراسكم، بسلامه.